دير، شلونك؟ لا لا يما، سكتي. فطير، وين اكو فطير بعد بهالزمن هذا؟ اروح اروح ابدل. والله لا تكلم على نفسك، والله العظيم وجودك بال live كفايه والله. يعني انا كلش كلش احبهم سوا وما ادري شنو وهاي، بس باخر شيء، باخر كلامه، امانة الله جرح اختي كلش هواي. مو بس اختي، جرحنا احنا همين. guys، على راسي، حتى اختي بسببه ما راح تروح للكويت، هجت هجت. اعتذر منها، خلاص. هاي هم ما اعرف، يجوز يحجون بالخاص، يجوز ما عندهم شيء، ما اعرف صراحه. انا ما احب اسال اختي اسئله خصوصيه. تمام، فوالله يعني بدر وقفاته كلش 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 كبيرة انه يعني ويا اختي وسندها وهاي، وابد ما ننسى هذا الشيء. انا غلطان واسف لكم جميعا يا عمري. والله يعني انا ما عندي لا امي لا اهلي. يعني امتي شايله بقلبك على بدير؟ امي تقول احنا ما نشيل، ايه، يعني ما تشيل عليكم ولا اني. بينما اختي بعد ما اعرف زعلانه ما زعلانه، مصالحين، الله العالم. حبايبي، خوش. بس والله يعني كلش كلش انا اعز البدر.